ازاي تتفوق على امازون في الاس اي او زي جوجل وغيره، وفي الاي اي سيرش زي تشات جي بي تي وغيره، بدون اعلانات اورجانيكلي تماما. امازون وحش التجاره الالكترونيه اللي ملوش منافس بنفس القوه تقريبا. افتح جوجل دلوقتي ودور على اي منتج في بالك، هتلاقي امازون في الصفحه الاولى. سواء بقى كان في شوبينج ادز او كان في فيتشرد سنيبت او كان في اول 3 نتائج على الاقل في الاورجانيك سيرش. لو انت صاحب بيزنس او ماركتنج مانجر مثلا، طبيعي تحس ان المنافسه مع امازون في الاس يو او حتى في الاي اي سيرش يكاد يكون انتحار تقني. وده لانك عشان لو حاولت تظهر فوقهم في السيرب او في نتائج البحث، ده تقريبا حلم بعيد المنال. ولكن خليني اقول لك ان ده ممكن يكون مش دقيق. الحقيقه ان امازون برغم قوتها المرعبه عندها عده نقاط ضعف قابله ان هي تكون نقاط قوتك. النهارده انا مش جاي اقول لك كلام خلاص او كلام تحفيزي، انا جاي اديك فريم ورك كامل تقدر تستخدمه في الاورجانيك جراث استراتيجي بتاعتك. وده هيساعدك مش بس في نتائج جوجل، وانما كذلك في نتائج الاي اي زي تشات جي بي تي، جيميناي، بيربلكسيتي، ومن غير ما تدفع دولار واحد في الاعلانات وبشكل كمان مستدام. خليني اوضح نقطه الاول. معظم الفاوندرز والسي اوز فاكرين ان الاس يو عباره عن شويه كلمات مفتاحيه وباك لينكس، وبيفتكروا بما ان امازون عنده دومين اوثوريتي جامد وعنده باك لينكس كتيره وعنده كلمات مفتاحيه كتيره، خلاص اللعبه خلصت، خلاص ما عادش ينفع نكمبيت معاه. لكن الحقيقه امازون عندها نقاط قوه، وهي مثلا الاعتماد على البروجراماتيك اس يو، وهي انها بتكسب بالحجم مش بالدقه. يعني كل منتج، كل كاتيجوري، كل فلتر عندها له صفحه متفهرسه بشكل تلقائي. ده بيخليهم يظهروا في كميات ضخمه من اللونج تيل كويريز، بس الكونتنت نوعا ما ممكن يكون فقير شويه، بالاضافه لمئات الملايين من الريفيوهات والبروفن يوزر اكسبيرينس واللي بنوها حول العالم. لكن القوه الكبيره لامازون هي في نفس الوقت اكبر نقطه ضعف. طب فين الفرصه الحقيقيه؟ تقريبا في 5 ثغرات في امازون مش قادره تسد الثغرات دي بسبب حجمها، واحنا هنا عشان نعمل عليها الدبل داون ونقدر نستغلها لصالحنا. اول ثغره وهي التوبيكال اوثوريتي او التخصص. اول نقطه ضعف عند امازون ان هي عموميه، يعني بتاعت كل حاجه، بتبيع كل حاجه كانه مول كبير. ودي النقطه لو استخدمتها صح ممكن تظهر على امازون في جوجل وفي الاي اي سيرش. طب ازاي؟ جوجل والاي اي سيرش ما بقوش بيدوروا على مين اكبر، بقوا بيدوروا على مين متخصص اكتر، مين عنده الاي اي اي تي experience expertise authoritativeness و trustworthiness، يعني حد قابل للثقه وخبير في مجاله، عنده اكسبرتيز واضحه وحقيقيه في المجال. وبما ان امازون بتجمع من سيلرز مختلفين في كل حاجه من القدر الصاروخ تقريبا، فانت لما بتتخصص بتقدر تبني توبيكال اوثورتي جوجل بيعشقها والاي اي بيفضلها في الريكومنديشنز بتاعته. مثال عملي، بدل ما تفتح متجر اجهزه الكترونيه وتنافس امازون في كل حاجه تقريبا، ممكن تفتح متجر متخصص في معدات البودكاست والتصوير، او ممكن تفتح متجر لاكسسوارات الاجهزه الالكترونيه مثلا. في المجال ده انت بتقدر تبني انتيتي كامله في نظر الاي اي وجوجل، وبالتالي هيلاقي ان كل سطر، كل صوره، كل لينك بيتكلم عن التخصص ده. امازون بالنسبه له هو رف عليه كل البضاعه، لكن انت المتخصص في الامر ده، وبالتالي ده بيديك بريوريتي او اولويه عن اي حد تاني، حتى امازون ونون وجوميا وغيرهم. تاني ثغره وهي الرشاقه. امازون حجمه كبير جدا، بالتالي مش بيقدر يمانوفر، مش اجايل في حركاته. وبالتالي انت ممكن لو استغليت الامر ده وبقيت انت ارشق في التعامل مع الموقع بتاعك، ده هيدي ليك ميزه تنافسيه اكبر عن امازون. وهنا بنلعب على ان احنا نعمل انفورميشن اركتكتشر او هيكل معرفي للموقع ديديكيتد للتخصص مقارنه. والانفورميشن اركتكتشر ده بيسهل على جوجل وعلى الاي اي ان هم يوصلوا لكل المنتجات بسهوله، وبالتالي ما يضيعوش كرولينج بادجت مقارنه بامازون عنده مليارات الصفحات تقريبا. فانت موقعك مركز على حته واحده بس، كل صفحه ليها قيمه، وده بيخلي الاندكسيشن بتاعك اسرع والريليفنس بتاعته اعلى والكواليتي بتاعت الاندكسيشن بتاعتك افضل. وكذلك اسرع وادق في مرحله الريتريفل اللي هي المرحله الاساسيه في الراك سيستم اللي الاي اي بيعتمد عليها في الانسرز بتاعته والريكومنديشنز بتاعته لليوزرز بتوعه. فانت عندك هنا ميزه تنافسيه تقدر تغير وتمانوفر بسرعه، لكن امازون عشان تغير حاجه ممكن تاخد شهور، علشان مثلا تجد ديماند جديد في حاجه معينه علشان تكريت او تمانوفر فيها صعب، بينما انت بكليك واحده ممكن تقدر تعمل الحاجه دي. فالمانوفرنج والتشينجز على الويب سايت بتبقى اسرع وافضل وفي صالحك مقارنه بامازون. فتقدر مثلا تستخدم تكنيكال اس يو، ادفانسد تكنيكال اس يو ستراتيجيز زي مثلا ادفانسد نستد سكيماز، طبعا بالاضافه للبرودكت سكيما والفيديو والفاك وهكذا يعني. وكل دي حاجات بتقدر تديك زي ايدج او افضليه عن امازون في التخصص بتاعك وفي التارجتنج اللي انت بتستهدفه. ثالث ثغره وهي المحتوى او الكونتنت ماركتنج.
امازون بياع مش صانع محتوى، يعني بيتارجت مرحله واحده فقط من مراحل الكونفرجن فانل. مثلا لو بحثت على افضل كاميرا للمبتدئين، امازون بتقدم كاتيجوري بيج فيها 50 منتج، وانت وحظك بقى جو اهيد او ودور بقى براحتك. بينما انت كحد عندك اكسبرتيز في المجال ومتخصص في المجال، بتقدر تعمل ليرنينج جايدز، تقدر تعمل كومباريزن، وهكذا بتقدر تعمل كونتنت ماركتنج حوالين المجال بتاعك. امازون مثلا مستحيل تعمل منتج الفلاني ضد المنتج الفلاني ايهما افضل، لكن انت تقدر تعمل ده لانها ببساطه بتبيع، وهي مجرد كاتيجوري بيجز بس. وبالتالي انت ممكن تقدر تلعب على الهيد كيوردز الكبيره اللي هي طبعا زي الكاتيجوري وغيره والبرودكت بيجز وغيره، لكن كذلك ممكن تقدر تستغل الجاب اللي بينك وبين امازون، الحاجات اللي امازون مش بيقدر يغطيها في الكونتنت بلان بتاعته، بناء طبعا على الديماند وبناء على التوتال ادريسبل ماركت بتاعك. يعني المفروض تبني شيت كده عباره عن 3 مستويات. شورت تيل مثلا، اللي هو الحاجات اللي مش تقدر تنافس فيها امازون بسهوله، لكن هتبقى موجوده عشان تحدف عليها اليوزرز. تاني حاجه ميد تيل، او حاجه ممكن امازون ينافس فيها لكن انت تقدر تغلبه برضو فيها او تتغلب عليه بحته الاكسبرتيز وبحته ان انت توسع اللونج تيل بتاعه. تالت حاجه اللي هو اللونج تيل، وده اللعبه الحقيقيه اللي امازون اصلا بيصعب ان هي تتاب upon it. ف ودي تقدر تحولها بقى تماركت بيها للتو ليفلز الاولانيين. زائد طبعا بما انك لو بدات بالتوتال ادريسبل ماركت وبعدين عرفت الاكويربل ماركت بتاعك، بتقدر بناء عليه تحدد الماركت موديلنج، يعني الباترن بتاع الماركت والباترن بتاع الديماند، وبناء عليه تقدر تكتشف جابس في الديماند امازون في الغالب مش ملتفته له. وده لانها جنرال قوي مركزه على الامبريلا الكبيره، بينما انت مركز في حته صغيره جدا، فبتبقى سهل جدا تكتشف فيها الجابس والجو تو ماركتس اللي تقدر تتغلب عليها على اي حد. الامر اللي بعد كده وهو الظهور في الاي اي او الجي او او الاي او والحاجات دي كلها. انا صراحه بحب اسميها اي اي اس يو. انا عن نفسي بشوف ان الظهور في الاي اي سيرش والاي اي مودلز اسهل بالمتاجر او الشوبس من امازون. ده لان الاي اي مودلز زي تشات جي بي تي وغيره مش بتدور على اكبر موقع عنده باك لينكس، وانها بتدور على اكتر موقع عنده جراوندد سورس. يعني ايه؟ يعني المصدر اللي كلامه فيه تفاصيل تقنيه دقيقه وسياق او كونتكست قوي بيربط المنتج ده بالاحتياجات واليوز كيسز بتاعته. الاي اي سيرش بيعتمد على السيتيشنز اللي سهل جدا تعملها، وبيعتمد على الكونتكست حوالين السيتيشن ده، واللي هو سهل جدا تقدمها بشويه سوشيال سيجنالز او يعني ان انت تلف في الويب تحكي عن المنتجات بتاعتك. والسياق ده مهم ليه؟ لان الاي اي بيدور على الاكسبرت اللي بيقول المنتج ده افضل لليوز كيس الفلانيه. يعني مثلا لما حد يسال تشات جي بي تي إيه افضل مرتبه لواحد عنده انزلاق غضروفي، الاي اي بيدور على الخبير اللي شرح الموضوع بالتفصيل، مش على اكبر موقع عنده مخزون او عدد برودكتس. وبالتالي لو عملت النقطتين اللي فوق دول بيساعدوك جدا في الظهور في الاي سيرش كاكسبرت، حد تناول الموضوع وبين الريليفنسي والكونتكست حوالين المنتج. وممكن تراجع الفيديو اللي عملناه عن ازاي تظهر في اي سيرش. الثغره اللي بعد كده وهي الباك لينك او السبيسيفيك اوثوريتي. يعني ايه؟ في نقطه كتير ناس بتغفل عنها، وهي ان امازون الباك لينك بروفايل بتاعه مركز على الدومين نفسه، ومركز على الكي كاتيجوري بيجز بتاعته، مش السنجل برودكت بيجز ولا اكثر الكاتيجوري بيجز. وبالتالي لو ركزت في الباك لينك بتاعتك على الانسيرفد كاتيجوريز والانسيرفد برودكتس اللي امازون بيقدمها، تقدر بشويه باك لينكس 20 30 باك لينك جودتهم كويسه متوزعين بشكل كويس على الموقع وعلى الهابس بتاعت الموقع او الكونتنت هابس بتاعت الموقع زي المين كاتيجوريز وغيره، تقدر تطلع فوق امازون بسهوله جدا على الكلمات دي. بس طبعا محتاجه سياقات ايه الباك لينك الصح وكده، وده ان شاء الله نفرد له فيديو في المستقبل بامر الله. الاوف بيج والباك لينك استراتيجي المفروض ممكن تكون ازاي. وهنا تقدر تستخدم نقطه قوه امازون اللي هو الباك لينك بروفايل الجامد بتاعها على نقطة قوة ليك، وهو انك تركز على الانسيرفد كاتيجوريز عندها وكذلك السنجل برودكت بيجز. الثغرة اللي بعد كده وهي البيج اناتومي او تقسيمة الصفحات داخل المتجر او داخل الاي كوميرس ستور. فامازون هي حاجة ثابتة لكل الاستخدامات لكل اليوز كيسز، بينما انت كحد متخصص ممكن تختار طريقة في الكونفرجن مناسبة اكتر للتارجت يوزر بتاعك. ممكن تقدر حتى تتحكم في الكاتيجوري والسب كاتيجوري والسب سب الى ما لا نهاية، وبالتالي ده بيدي لك ادفانتجز او ايدج عن امازون في الجانب ده، لان امازون معمولة لكل الناس لكل الاحتياجات لكل اليوز كيسز. وطبعا لازم نهتم بالكاتيجوري بيجز بشكل اساسي، لان هي الصفحة الكي بيجز اللي ممكن نقدر نرانك بيها في المتجر بتاعنا. طب ليه اصلا نفكر ان احنا نرانك فوق امازون، او ليه ما ننشرش بس في امازون وخلاص ونريح دماغنا؟ في حاجه مهمه وهي الريسك لاير.
يعني امازون مش بس منافس ليك في الاس يو، هي ريسك حقيقي على اي بزنس بيعتمد عليها كتشانل او فانل اساسي لمبيعاته. اي بزنس ذكي لازم يشتغل على انه يحيد مخاطره الاعتماد على امازون. ليه؟ لانك في امازون انت مش صاحب العميل، انت مجرد مورد سيلر. امازون بتملك البيانات، بتملك العلاقه مع العميل، بتملك حتى الديجيتال اسيتس بتاعتها، وتقدر في اي لحظه تقفل لك حسابك كامل لاي سبب كان، وطبعا تؤثر على السيلز بتاعتك بشكل كبير. فممكن تعتمد على امازون لكن مثلا بنسبه 20% 30%، لكن معظم البيزنسز معتمد عليها بنسبه 70 و60%، وده ريسك شديد جدا جدا. لازم يكون من اولوياتك ان انت تتخلص من الريسك ده او تدير ريسك امازون بشكل ادق. وبالتالي التركيز على الاورجانيك جراث استراتيجي بتاعتك من خلال الاس يو والجي او او الاي اي سيرش بتدي لك تشانل انت المتحكم فيها، انت بتملكها من اي تو زي، انت اللي بتملك البيكسلز بتاعتها، الايميل ليستنجز بتاعتها، ومعاك طبعا ريليشن شيب مع الكاستمر بشكل دايركت، مش وسيط، مش امازون وسيط بينك وبينهم. الهدف طبعا مش ان انت تسيب امازون، وانما انك ما تخليش البيزنس بتاعك تحت رحمه امازون، وانما عندك الماركتنج فانلز بتاعتك اللي تقدر حتى تشغل عليها براحتك اعلانات، تقدر تشغل عليها اورجانيك وهكذا، ما تبقاش معتمد على امازون بشكل خاص. طيب نعمل ايه؟ ايه ملخص الرود ماب؟ علشان ننفذ الكلام ده بشكل سكيلبل محتاج تمشي على 3 مراحل اساسيه. المرحله الاولانيه هي مرحله الفاونديشن او التاسيس. اعمل اونلاين ماركت ريسيرش، بناء عليه بتبدا تفهم التوتال ادريسبل ماركت والسيرفر ماركتس بتاعتك، وبناء عليه بتقدر تحدد بروجكشن. وفي الغالب انا بتارجت عدد يوزرز عاملين ازاي، بتارجت احتياجات عامله ازاي، وبناء عليه بتقدر تحدد النيتش او الحته اللي انت ممكن تتخصص فيها بشكل كويس واللي امازون ضعيف فيها بشكل ملحوظ. وبناء عليه بتبدا تعمل تكنيكال فاونديشن، يعني تاكد ان صوره الموقع كويسه، عامل سكيما بشكل كويس، عامل انفورميشن اركتكتشر اللي اتكلمنا عليها بشكل كويس، عامل يو ار ال ستراكشر كويس وهكذا. المرحله الثانيه وهي الكونتنت ماركتنج اللي اتكلمنا عليه، وهي بقى ان انت تبدا تتارجت الانسيرفد انتنس اللي امازون مش بيقدر يتارجتها، زي مثلا الكومباريزون والباينج جايدز والحاجات دي كلها اللي اتكلمنا عليها فوق. طبعا مع ممكن بدايه حمله باك لينك ذكيه كده على الصفحات الاساسيه، الكونتنت هابس. ممكن برضه تبدا تجمع ريفيوز من اليوزرز بتوعك وهكذا، ان انت تماركت للبرودكت بيجز اللي انت عملتها والكاتيجوري بيجز اللي انت عملتها في المرحله الاولانيه. المرحله الثالثه وهي السكيلينج، ان انت بقى خلاص عايز تسكيل اكتر وتجيب يوزرز اكتر، وده بتبدا ان انت تاخد ماركت شير اكبر. بتشوف بقى طبعا الجاب اللي بينك وبين المنافسين، تبدا تعمل بقى طبعا اوديت للحاجات اللي عملتها قبل كده، وتبدا تتوسع في الكونتنت ماركتنج والباك لينكس وفي كل الحاجات دي كلها بشكل اكبر. يكفيك اول مرحلتين لو عايز بس تشغل تشغيل او تقلل اعتمادك على الامازون يعني. لكن لو عايز تاكل ماركت شير فالمرحله الثالثه مهمه جدا وضروريه. الخلاصه الاس يو او الظروف الاي اي سيرش وفي جوجل مش لعبه مين بينشر اكتر او مين عنده منتجات اكتر، وانما هو مين عنده مساحه اكبر ان هو يكون خبير او اكسبرت في المجال بتاعه. امازون هتفضل موجوده وهي سوبر ماركت كبير في كل حاجه، بس السوبر ماركت عمره ما ياخد مكان المتخصص. انت خليك البراند المتخصص اللي الناس تثق فيه، وجوجل بيقدمه كحل اول، وكذلك الاي اي بيقتبس منه كمرجع، وكذلك بيريكومند البرودكت بتاعته. فالفكره مش بضاعه اكتر، وانما سيرفيس اريا، او ان انت تكون متخصص وعندك اوثورتي في مجال محدد. وبما ان امازون قويه بالجنرال دومين اوثورتي بتاعتها، انت تكون قوي بالتوبيكال اوثورتي اللي انت تاخدها، والريليفنسي للمجال بتاعك بشكل كويس، والدبث او العمق والتخصص اللي انت اظهرته في الكونتنت بتاعك، سواء كان في البرودكت ديسكريبشن او كان في الكونتنت ماركتنج بتاعك. انا كده خلصت. لو عندك اي يعني تعليق على اللي انا قلته سواء بيتفق او اختلف، ممكن اسمع منك في تعليقات، وممكن تعرفني ايه النيتش او المجال اللي انت شغال فيه وحاسس ان امازون مسيطر عليه تماما، وانا ممكن لو شايف جاب ممكن ابحث، ولو شايف جاب ممكن اقول لك عليه في التعليقات. وشكرا ليك، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.